السلام عليكم المتابعين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم البارح دينا لكم الفيديو انا واسماء، واليوم عاد نكملوا لكم. تنتمنى تقبلوا على فيديوهاتي وتنتمنى تشجعوني وتوقفوا معايا، الله يجعل ربي يوقف معاكم. البرد اخوتي، والله الا السم ديال البرد، حنا لداخل وجامدين، والله يحسن العوان اللي برا. وحق الله فيما تنجي نعس وتنحط راسي على الخديه تنتفكر الناس مساكن اللي عساسه. مع دابا انا عندي خويا عساس مسكين، ديما تنتفكروا فيما نجي نعس نتكمس في الملايه تنقول الله يحسن عوان اللي مساكن تيعسوا برا وتيخدموا. كاينين اللي عندهم الخدمة بالليل وكاين اللي مساكن عندهم الخدمة هكا برا، الله يحسن عوانهم. والله حنايا رحنا في الدار ومكمسين بالملايه ولابسين وهكاك تيجينا البرد والليل طويل. ايوا المهم اخوتي، كل واحد وكيفاش جاتو وكل واحد وطرف الخبز شنو حتم عليه، هذا الشيء اللي كاين. المهم اخوتي، البارح بدينا معكم الفيديو، كنا تنقلبوا على الديور. انا غادي نحط لكم صراحة هذا المقطع هو الاول، وعاد نحط لكم يعني الدار اللي شفنا انا واسماء. اش غادي نقول لكم، يعني عجباتني صراحة وعجبات اسماء. جاية في واحد البلاصة اللي هي زوينة، واحد البلاصة اللي كلشي المدرسة حداك، يعني مدرسه بينك وبينها غير شوية قبالتك هكايا، لا الكبار ولا الصغار، يعني المدرسة من التحضيري حتى الباك، وهي المدرسة حداك، يعني الكبار والصغار. قلت لكم الموقع زوين. السويقه اللي بعيدة شوية، ولكن السويقه يعني ماشي، انا بالنسبة لي يعني انا تكون غير المدرسة ديال الدراري حدايا، ما السويقه ماشي مشكل. يعني السويقه الانسان يقدر يتقدم السيمانة للسيمانه، يقدر يعني كل مرة يجيب هكا شوية، ماشي مشكل، يعني باش ما كان الانسان غادي يعيش. هذا الشيء يعني هذا هو الراي ديالي، انا السويقه ما عنديش فيها مشكل. قلت لكم عجباتني وعجبات اسماء، وتنتمنى نتوما تشوفوها، ولكن داكشي على المكاتب صراحة يعني غالية شوية. هي الدار شنو اللي فيها زوين اكثر واكثر، قلت لكم المدارس حداها، يعني من تحضيري الباك، وزيد عليها يعني ماشي في ال meublé، ماشي في الاقامة، يعني في دار غير 3 ديال الطبقات، كاين السفلي وكاينه الاولى وكاينه هكا الثانية اللي فوق منها، 3 ديال السكنات. يعني بحال دابا بنادم اللي سكن فيها غادي يكون عنده هي جوج جيران، فهمتي؟ زعما زوينة، يعني زوينة بزاف والله. في ال meublé راه تيكونوا بزاف ديال الجيران وتيكون يعني بزاف ديال المشاكل هادشي يعني اللي زوين فيها اكثر واكثر. ولكن اخوتي الثمن ديالها غالية شوية، يعني هي بالنسبة لهاد الدار اللي شفنا راه الثمن ديالها رخيص على الدور اللي كنا شفنا. هاد الدار قالنا الثمن ديالها بحال دابا السفلي لقيناه مبيوع، والاولى اللي فوق من السفلي قالنا 40، واللي فوق منها قالنا 39، وبحال دابا الدعم غتستافدي غير 7 المليون، يعني ماشي 10. بحال دابا الدعم اللي من 30 لتحت تستافدي 10، واللي من 30 الفوق تستافدي غير 7. ايوا اش غادي نقول لكم، يعني شفنا كما قلنا لكم، وانا صورت لكم الدار حتى نتوما تشوفوا، ولكن بالنسبة للثمن يعني جاني قاصح شوية، وزيد عليها مولاها زعما قال لي ما نقدرش ندير بحال دابا كريدي. كاين اللي تتلقايه تيقول لك بحال دابا الا بقات هكا شي 4 المليون ولا 5 المليون تقدر هكا تبقى بيناتنا وتبقاي تعطيه بالطريف، بحال اللي دارت مع اسماء مع داك السيد اللي شرات منه. راسي راسك ياسمين. وهذا قال لك لا انا خصني فلوسي كاش، يعني انا ما نصبرش. وهادشي اللي كاين اخوتي، حنا مازالين تنقلبوا. بالنسبة يعني الثمن اللي عندي انايا اللي كنت عواله عليه بحال دابا 25 هكا ولا 26، ولكن والله القسم ما لقينا بهذا الثمن. عرفتوا جوج بيوت، الدار ديال الصالون وجوج بيوت كوزينه، دابا دايرة 36 35، هذا هو الثمن باش تلقايها. ايوا الله يدير الخير للجميع والله يسهل على الجميع. وصراحة انا اللي مقلقني اكثر واكثر هي الوقت، لا ما بقاش عندي الوقت، فهمتوا؟ يعني الشهر حنا غاديين فيه، في الثالث شهر واحد خاصني نخوي الدار للسيده. هذا هو اللي زايد. يعني انا كان يحسبني بحال دابا داري غتباع، لو كان منين بعت الدار الاولى لو كان بقيت تنقلب، ولكن انا ما كنتش تنقلب، قلت صراحة الدار ما غاديش تباع لي، سبحان الله العظيم. ايوا المهم دعواتكم معايا اخوتي وما تخلاوش عليا ولا يخطيكم، والله يصوب شي تصويبه للجميع يا ربي. ها انت كتدخلي من هنا، ها انت ها الباب كتلقاي هذا الصالون، هذا بيجا. شتي ان شاء الله لا يستر الله، لا بغيتي ديري حتى séjour تفرقيه ديري. كيجي هكا كبير، كتدخلي كتلقاي بيت هنا. تلقايه هكا، هذا صراحة يجي séjour مخير هنايا. هذه طواليت عادية، هذه طواليت، ها هي. هذا بيت، البيتات بعدا كبيبرين. ها انت ايمان، ها بيتك ايمان ان شاء الله يا ربي. ديال الدعم، حيت كيطيروا بهم. هذا عاوتاني لو قيل ايمان هذا هو بيتكم يمكن. هذا حتى هو بيت، كل بيت داير له الصباغه في لون. حتى الخشب ديالهم زوين. يا ربي يا ربي ان شاء الله تشرح ليها صدري، تشرح ليها صدري. كوزينه واخا كوزينه صغيرة ولكن ماشي مشكل، بعدا مهويه. هانتوما هذا حمام، حمام ما شفتوش انا، حمام ها هو. هذه اللي فيها زوين هي السده الفوق، اللي فيها زوين هي غير جوج جيران، يعني غير فيها غير ثلاثة د الناس، ماشي ثلاثة د الناس. واللي زوين فيها حتى البيوت كبار، زوينة زعما مخيرة والله. ياسمين ها مدرستك، ها المدرسة ديال بعض الاخرى، ها هي ديال التجمعتي، ها هي كتجي من هنايا نيشان. هي اصلا مابقاش تقرا هنا، تتقرا بصح. وهذه مدرسه بدر ها هي، والدار في هاد الدريب هادي صافي. ها انت ها الموقع. ها البهجة مازال ما عفا عليك الله، التاريخ يعود نفسه، يعيد نفسه. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ندورو يا خوتي وخواتاتي، ضروري من الدوران، والله تعينا بالدوران وملينا. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ها حنا مزيانه تنديروا الرياضة، والله حتى حنا ما تنتمشاوش، لا كنديروا الرياضة وكنتفجوا كنشوفوا الديور زوينين. والله الا تندخلوا لهاد الدار، ندخلوا لهاد الدار كل وحده تختلف على وحده. صراحة كيختلفوا بزاف. اجي ندخلوا من هنا. والكوزينات، كوزينات حتى هما كتشوفي كوزينات وتشوفي البيوت. لا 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 دابا تندخلوا لهم صراحة على قد الحال. تندخل انا اليوتيوب واخا تنشوف داك الديور هما اللي تيبانوا داك الشيء ولا في الاحلام. هذوك راه من 80 مليون فوق. وما داك النهار بقيت تنتفرج في وحده، تنتفرج عجباتني، وهي في الاخر هو يقول 60 مليون، وانا درت قالت لي ايمان وشنو كنتي تتسنى يقول؟ قالت لي شنو كنتي تتسنى يقول؟ نجاوبوها اما احنا قربنا لعندكم. قلت انا كنت تنتسنى يقول شي 40 مليون، احنا قربنا لعندكم 30 مليون. ايوا اش غادي نقول لكم، المليح بالثمن صراحة، يعني الحاجة الزوينة والحاجة الكبيرة تتلقايها غالية. قد ما زادت الدار، لا في ال finition ولا في يعني في البلاصة ولا في اي حاجة تتلقايها زايدة، هذه كوني اكيدة منها. الموقع مكثريه دابا، حتى الموقع بهيجه كيلعب دور على الموقع وعلى الكبر وعلى ال finition وعلى كل ما زادت تزيد. هادشي اللي كاين. ملي تتلقاي داكشي على قد الحال تتلقاي شوية، وملي تتلقاي داكشي finition زايد وداكشي زايد تتلقاي الغلا. هادشي اللي عطا الله حنا ولقيناهم هنايا، عرفتوا حالتهم، حال الموقع ما الديور زوينين صراحة الله. بحال دابا هاد ال meuble هذا، هذاك ال meuble ما عرفتش كيبان، هذا اللي قبالتنا راه هو زوينين فيه الديور، ولكن الموقع خايب، مدرسه بعيدة، المدرسة يعني المدرسة ما كايناش. تلقاي واش انت تبقاي تسافري بولادك على المدرسة. كاينين الناس مساكين اللي محنين مع ولادهم، ولكن انا اختي ما نقدرش صراحة، ما ولادي صغارين. يعني صغار. حمزة عاد مسكين دخل هذا العام التحضيري، انس عاد يدخل التحضيري، يعني باش نقيل غاده جاية ونضرب واحد المسافة صراحة ما. وزيد عليها هاد الوقت ملي كتجي عندهم ما يصوروا ولا شي حاجة كتخليهم مع اختهم، يعني خصها تحتم عليها تديهم وتجيبهم وتوقف عليهم. هادشي اللي هذه هي كاين. المشكل. ايوا ان شاء الله الله يدير لك فيها كاينين الخير. الناس مساكن اللي تيضربوا مسافات ومسافات. زيد عليها يعني واش الانسان تيدير كريدي وتيتسلف ويتكلف باش يمشي يسكن في واحد الحومه زوينة اللي ويمشي يسكن يرتاح في واحد فيها. الموقع زوين، ومع ذلك تتلقاي المدرسة تلقايها في بلاصة شعبية وبلاصه اللي مهمجه، يعني بحال اللي ما رحلتيش، بحال اللي ما درتي والو. صراحة هذا الشيء خصو يراعيو له المدارس ديال الفلوس. فين ما درتي تتلقايهم، تتزيدي من هنا لهنا تتلقاي مدرسه، تتزيدي من هنا لهنا تتلقاي مدرسه، ولكن المدارس ديال الدولة ما كاينينش، ما كاينش اللي كاينينش. تيفكر فيهم. صراحة هذا الشيء وحق الله الا تيضر في الخاطر وتيضر في القلب. علاش زعما ما يفكروش في ولاد الشعب مساكن؟ راه تتلقاي دابا هنايا حدا امي راه ماشي حومه، راه مدينة، مدينة ما عندهاش مدرسه ديال الدوله، يعني في كايناش بلاصة فين مدرسة. كاينين هما كاينه مدرسه في حي الشعبي. ما كايناش دابا مدرسه امي مسكينه كاع. واخا تحولات لهنا. داك النهار واحد السيدة في commentaire قالت لي فين تيقراو ولاد امي حليمة وولاد فاطمه؟ مازال راه كيقراو في نفس تيقراو في المدرسة. المدرسة فين كانت امي ساكنه. في راه نفس هو المشكل. المدرسه، بحال اللي ما تحولوش، مازال مساكن الدراري كيتعرضوا لهم كيضربوهم، خصها تديهم وتجيبهم. صلاح الدين كتديه وتجيبو، يعني نفس المشكل. ايوا يلاه خوتي بقاو هذا معنا ما نشوفوا كان. امي واش موجده شي غدا. إن شاء الله. دابا هنا هانتوما كاين البني وكاين والغلا في نفس الوقت، راه الغلا وخا شرينا هكاك. غير زدنا حدا واحد مول الشباكيه كانت صلاة الشباكيه الشباكية. الرملة. ونتشهاها يا انا شريت واحد شويه، اسمع يلاه وصلات. ضاقت. انا دقتها تشهيتها، دقتها صافيا. خليكم معايا.